شنو هي؟ La robe راكي لابستها. هذه ماشي la robe، هذا body وصافي. آه، لا. body. شريتها. شريتيها منين شريتيها؟ Zara. الله يبارك، Zara مليحة Zara. مليح. الله يبارك، والله شوي بانتي. مزوج ياك؟ آه لا لا، ماشي مزوج. قالوا لك مزوج بالعاني، يعني البنات هذوك ما يحبوني وما فاهمة. لا بصح حلف مزوج، ما يقدرش يحلف. والله ماني مزوج، والله ماني. ال modérateur يدير ال modérateur تاعها اللي والله ماني مزوج، شبيك؟ علاش راني نتمسخر؟ شبيك اختي؟ علاش نكذب عليك في حاجه كيما هذه؟ مزوج وين راني؟ راني مع صاحبي، مزوج ببلال، مزوج. شبيك اختي؟ OK مطلق، OK مطلق مطلق. خلاص ما نطلقوش ولا شنو؟ ما نتعاودوش نتزوجوا؟ لا مزيان. أختي ما تبلاش. حل الطلاق حل. شوفي، انا عرفت وحده كنت معاها تونسيه، اقسم بالله تبعت les commentaires، la mâchoire ديبلاصات لها، والله اقسم بالله قاعده تبع les commentaires حتى ولات تهضر بجهه. لا انا والله. ما تبعتش commentaire، انا الصراحه زعما نسمع انك مزوج، ماشي تبعتش commentaire. لا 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 لا، يكذبوا ال commentaire، ما يحبولكش الخير. انت شكون اللي يحب لك الخير انت؟ À part والديك وباباك ويماك وخاوتك وانا، وش بك انت؟ وانت. ايه، شكون جاب لك هذاك البيبون؟ شكون جاب لك هذاك البيبون؟ الله. ماما. جيبيه جيبيه نشوفه. خص ندير هكا باش نجيبو. علاش؟ Normal. جيبي لنا البيبون نشوفوه. اش قلنا لك احنا؟ ما قلنا لك والو. علاش؟ راه هو كيبان. لا لا، جيبي يا حبيبي، وش بيك؟ دني الكاميرا ما تبانيش انت وروحي جيبي البيبون. ها هو. هذه صح صح اختي، صح صح، العزيزه الغاليه، صح. تحشم تحشم مسكينه، ما يحبوش يبانوا complet خالد. Normal. وفي publication دير live، في ال live شغل مقوده، فاهم؟ En live. بس. Oh my، يماك تعرف هذا impossible تكون جابته لك يماك انا. والله لا، انا كنت باغاه، ماما شراتو. ضربك بكف يا بيبون، عطاه بيبون وضربها بكف. قال لي هبطي. هذا شنو سميتو هذا؟ جامايكانو. لا، سميتو انجل. الله يرسى الله، انت حلوه اختي والله بزاف، مسراره، الله يبارك. والله شكرا، نحشم شويه وصافي. ما علاش تحشميش؟ قلت لكم بعد نخلي لك الرقم ديالي تاع الواتساب ولا سناب، فاهمه؟ ولا en contact هكا جوالات ولا كاش business ولا ما كاش مشكل. ان شاء الله، ان شاء الله. ولا ما نحكمش عليك انا، ما ماشي زعما قال لي يحكم عليك، impossible نحكم عليك. ربي يخليك ولا. زين هذا ما يتحكم، ونقصي شويه، ما تطلعيش مع الرجال الا قدرتي زعما. علاش؟ ما تسحقيهمش، خلاص كي لقيتي ما خير. ان شاء الله. فهمتيني؟ خلاص عين شارين كان انا دينا box، بالك على روحك، تهلاي ودوك نروح نشوف. خليك، bye bye. صح، bye bye العزيزه الغاليه، صح. بنت هادي. الله يسترنا يا اخويا. اللي بنت وانت ماشي بنت. الياس واقيل تدمر تكسر عاطفيا وراه المختار. مع مختار، مازال مع مختار. الياس واقيل تكسر، على بالك تكسر على الداخل. ايه صاحبي، كنت احنا نرقد انا خاوتي، والله مقود داير له، قالوا مدامتي، المدام اللي ما توقفش معاك وما تبقاش عرصه وكذا، من تقولش كاع مدامتي هذه، زيدش تعاودها كلمة مدامتي، راهي كبيرة. الياس الاسطورة. ارواحي ارواحي يا انجل، ارواحي ارواحي نوريك بلوكا كي داير، ارواحي ارواحي من تيالي. انا صاي انا الزبل طلعته. ولا. افوبيا خويا، برا برا قفزت لي مدام تحت برايا. اخويا فوبيا على هذا لها هكا. واش درت حبيبي؟ اخواني مدامتي عندها 4 سنين وهي لاصقه فيها وجيت اليوم. لا هو ما دخلها، هو قال تلعبي معايا تلعبي معايا برك، ما قال والو، قال تلعبي معايا برك، هضر معاها هي، هضر قالت معاها. تلعبي معايا، وانت انت ما تقوليليش روح تلعبي ولا ما انت هكا. انت تلعب مع بيلا normal، تلعب مع بيلا normal ياك؟ وصافي. ايه حوتي الماشتي، اصبري، هيا هاكي راهم يقولوا لي سري غادي نبلوكيك. الياس الياس، شحال في عمرك الياس؟ شحال في عمرك؟ واه العزيز، واش قلت لي؟ دير نواظر كيما انا يا ربك، ما متفهمني يا بالك شغل كيما. يا ودي حاب ما نعماش يا خواني، ندير نواظر باش ما نعماش، هذا ماشي. منين انت الياس؟ انا متلمسه خويا فوبيا. الله يبارك الياس، les hommes. الياس شوف، راني درت لك abonné. غدوه ان شاء الله نلعبوا نتسالحوا والله غير بيناتنا. تلعب ولا يا فوبيا ولا شاف نلعبوا تبع فيه الغنى لا، تاعك لا، لا، نخلع لا، في لا. راسي الموسيقى تاعك اخويا كلها نسمع. انت اخويا، انت صاحبي. الله يحفظك يا فوبيا، سلم عليا يا خويا، سلم. صح. والله في حالك فوبيا فوبيا. اسمعني اسحاق، طعامه خضراء اسحاق، نعم. طعامه خضراء يقول لي طلعني مع فوبيا، قلت لك يكون وحده وقاعد وقاعد يطلع معه. والله العظيم لا نتفرج فيه. مختار، باينة مختار، والله ربي يحفظكم، ميرسي مختار نقصر. والله انسان هو راك درو قالوا لي هو الالجي. لا مازال ما جيت l'Algérie، راني في دبي خويا. والله الا نسب لي يا ما خالد. خصك في دبي نجيب لك معايا الله يحفظك يا فوبيا، الله يعطيك الصحة اخويا، الله اي يحفظك. حاجة تخصك، اي حاجة تخصك قول لي، ياك OK؟ لا الله يحفظك. ما تامرني الله بوالو. يحفظك يا فوبيا، الله يعطيك الصحة خاوتي. مختار ما والله خصك والو حبيبي. اسحاق الله يحفظك حبيبي. الله يعطيك الصحة فوبيا. كيف انا احنا ناخذ غدوه ان شاء الله. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. انجل هيا باي باي. بون وي.